ممكن افهم يا استاذ احمد ايه اللي حضرتك عملته ده؟ ازاي ادي اروى بنت محمد طقم مدرسه، واول لما تشوفها تهزقها كده وتتهمها بالسرقه؟ فرضا يعني ان حضرتك كنت شاكك فيها، المفروض كنت تيجي تقولي انا، مش تهزق البنت كده. وبعدين يعني انت مالك، نديها ولا ما نديهاش؟ ايه اللي يدخلك في الموضوع ده اصلا؟ البنت زعلت جدا اول لما كلمتها ورجعت لي الطقم تاني وهي زعلانه. انا مش فاهم ليه بتضايق البنت كده، حرام عليك يا راجل. اهدى بقى يا استاذ ياسين، وبعدين يعني انا الحق عليا؟ انا قلت ان هي سرقتكم ولا حاجه؟ انا مش عارف بصراحه انت ازاي متعاطف مع البنت دي، مع ان هي يعني بنت البواب، واحنا يعني هنا جيران من 5 سنين. ها؟ وفيها ايه يعني بنت البواب؟ يعني هي من طينه واحنا من طينه تانية؟ بلاش بقى بلاش بقى يا راجل كلامك ده. يا اخي كلامك ده يضايق جدا. العظمه لله وكلنا واحد. انت ضامن يعني يا استاذ احمد ظروفك بعد كده هتكون عامله ازاي؟ وبعدين يعني اروى دي بنت مؤدبه جدا. وعلى العموم يعني يا استاذ احمد يا ريت ما تتدخلش بعد كده، ويا ريت تطلع اروى كمان من دماغك، وبلاش كل شويه تضايق البنت. انا مش مصدق اللي انت بتعمله معايا ده يا باشمهندس ياسين. كل ده عشان خاطر اروى؟ اللي يشوفك كده يقول دي بنتك مش بنت البواب. ايوه دي حقيقي، انا على فكره بعتبرها زي بنتي بالظبط، زي بنتي ساجده وهنا. ويا ريت بقى يا استاذ احمد من دلوقتي لما تلاقي معاها لبس جديد او فلوس ما تتهمهاش بالسرقه، لاني هساعدها وهجيب لها هدوم كمان. وعايزك كمان تشيل من دماغك ان اروى حراميه، لان اروى اخر واحده تعمل كده. يا منى، منى، هي راحت فين الست دي؟ يا منى، اكيد قاعده على التليفون. انت يا هانم انت فين؟ ايوه ايوه يا احمد، انا هنا اهو. مالك يا حبيبي بتزعق كده ليه؟ اكيد يعني البنات مش بيلعبوا مع بنت البواب، هم قاعدين دلوقتي في اوضتهم. في ايه بقى مالك؟ احكيلي، متضايق كده ليه؟ وانا طالع يا ستي من الشغل واصلا قرفان فيه، لقيت الباشمهندس ياسين وقفني على السلم وفضل يزعق معايا لاول مره. وكل ده عشان ايه؟ عشان الست اروى. انا شفت اروى وهي لابسه هدوم ساجده، فقلت لها ان انت سرقاها، فاروى رجعت له الهدوم وهي زعلانه. فالباشمهندس ياسين زعل ان هي رجعت له الهدوم وجاي بيتخانق معايا على السلم. بقى احنا بقالنا 5 سنين في العماره هنا وعمري ما اتخانقت معاه، يتخانق معايا عشان بنت البواب؟ اهدى بس اهدى بس يا احمد يا حبيبي، وما تزعلش كده، دي اول مره تحصل ما بينكم. وعلى العموم يا احمد ما تدخلش نفسك في المواضيع دي تاني. تسرق بقى ولا ما تسرقش احنا ملناش دعوه. عندك حق والله يا منى، انا مالي بيهم اصلا. طيب يلا بقى يا احمد عشان ناكل، لاني حضرت الغدا ومستنياك عشان ناكل. على فكره انا اكلت البنات وهم دلوقتي في اوضتهم بيذاكروا. يلا بقى يا حبيبي قبل ما الاكل ما يبرد. طيب ماشي، انا هروح اغير هدومي بسرعة وارجع لك. تسلم ايدك يا منى يا حبيبتي، الاكل يجنن، ريحة اكلك قلبة العمارة كلها. يلا يا حبيبتي بسم الله. مالك يا منى يا حبيبتي، من ساعة ما قعدنا على الاكل وانت ما اكلتيش اي لقمة، وشكلك زعلان ولا ايه؟ لا يا احمد انا مش زعلانه ولا حاجه، بس حاسه كده وانا بعمل الاكل ان انا مش طايقه ريحته، وكمان عايزه ارجع، ودايخه خالص كمان، مش عارفه ايه اللي بيحصل معايا. الف سلامة عليكي يا حبيبتي. طيب البسي عشان اروح اكشف عليكي. ما تقلقيش يا منى، تلاقيهم شوية برد. طمنيني يا دكتورة، هي منى مالها؟ اكيد عندها شوية برد مش كده؟ لا، هي ما عندهاش برد ولا حاجة. مدام منى حامل. ألف مبروك ألف مبروك يا باشمهندس أحمد. هي دلوقتي تقريبا حامل في شهر ونص. ايه ده؟ معقول منى حامل؟ انا مش مصدق نفسي. مبروك مبروك يا منى يا حبيبتي. ان شاء الله يا منى المره دي تجيبي لي ولي العهد، انا هديكي حلاوتك يا دكتوره بمناسبه الخبر الحلو ده. الله يبارك فيك يا احمد يا حبيبي، شكرا شكرا يا دكتوره، تعبناكي معانا. انا اخر حاجه كنت اتوقعها ان انا اكون حامل، انا قلت شويه برد. بس انا مبسوطه جدا. من دلوقتي يا منى يا حبيبتي عايزك ترتاحي خالص وما تعمليش اي حاجه، حتى الاكل نجيبه دليفري. عايزك بقى ترتاحي يا حبيبتي عشان ولي العهد يشرفنا بالسلامه. ان شاء الله يا حبيبتي المره دي يجيلنا ولد. ولد ولا بنت حلو يا احمد، كل اللي يجيبه ربنا خير، هو احنا هننقي ولا ايه؟ اهم حاجه انه يجي بالسلامه. لو سمحت يا محمد، انا كنت عايزه اقابل اروى، انا عايزه ارجع لها الطقم تاني. على فكره انا قابلت استاذ احمد واخدت حق اروى منه واتخانقت معاه وقلت له مالكش دعوه باروى تاني. يا خبر يا استاذ ياسين، ليه بس تزعلوا مع بعض؟ لو اعرف ان حضرتك هتعمل كده ما كنتش قلت لك. انتوا جيران يا استاذ ياسين وما ينفعش تزعلوا مع بعض، كان لازم أنا اعمل كده عشان ما يفكرش يضايق اروى تاني. لو سمحت بقى يا استاذ محمد، انا عايزه اقابل اروى. طيب حاضر، اتفضل اتفضل يا استاذ ياسين، شرفت ونورت. نعم يا أستاذ ياسين، حضرتك كنت عايز تشوفني. اروى مش عايزك تزعلي يا اروى، اللي حصل ده سوء تفاهم، انا ما كنتش عارف ان كل ده هيحصل.
انا قلت الافضل ان احنا ما نقولكيش ان الطقم ده بتاع ساجدة، بس سامحيني يا اروى، انا مش قصدي ان كل ده يحصل. وعلى فكرة انا اتخانقت مع استاذ احمد وقلت له اللي عمله ده ما ينفعش، وفهمته كمان ان انا اللي اديتك الطقم ده. فلو سمحتي يا اروى خدي بقى الطقم وما تزعلنيش منك. أنا آسفة يا أستاذ أحمد، بس أنا مش هقدر ألبس الطقم ده تاني بعد كل اللي حصل. أرجوك يا أستاذ أحمد ما تزعلش مني. أنا مستحيل أروح بطقم المدرسة ده. أنا أهون عليا أروح بالبنطلون المقطوع ولا إن أروح بالطقم ده أبدا. بقى كده يا اروى؟ طيب خلاص، ايه رأيك انا هشتري لك طقم جديد او اشتري لك بنطلون بدل اللي اتقطع معاكي، ويا ريت يا اروى المرة دي ما ترفضيش، انا بعتبرك زي بنتي بالظبط. كتر خير حضرتك يا باشمهندس ياسين، احنا مش عارفين نودي جمايل حضرتك دي فين. ما تقولش كده يا استاذ محمد، اروى دي تبقى زي بنتي بالظبط. شكرا يا أستاذ ياسين، أنا بحترم حضرتك جدا، بس أنا مش عايزة حاجة. أنا هخيط البنطلون اللي عندي وهروح بيه المدرسة. لا كده يا اروى انا هزعل منك بجد، والله لو ما خليتيني اشتري لك طقم جديد لا هزعل منك ومش هكلمك تاني ابدا. ويلا بقى فك التكشيرة دي وتعالي معايا عشان اشتري لك طقم جديد. حاضر حاضر يا أستاذ ياسين، أنا يهمني إن حضرتك ما تزعلش مني. ربنا يبارك في حضرتك ويخلي لك أولادك. ايوه كده يا اروى، عايزك دايما مبسوطة وفرحانة، مش عايز ضحكتك دي تغيب ابدا. متشكر جدا ليك يا استاذ ياسين، ربنا يبارك لحضرتك، حضرتك احسن واحد موجود في العمارة هنا. ايه رأيك يا اروى في البنطلون ده؟ شكله حلو قوي وكمان شيك وهينفع معاكي كمان خروج. الله، ده شكله حلو فعلا. خلاص أنا هاخد البنطلون ده. طيب خلاص مبروك عليكي، وتعالي بقى انا محضر لك مفاجأة كمان، انا هجيب لك كوتشي تروحي بيه المدرسة عشان يكون كده الطقم كامل. ايه رأيك بقى يا اروى في الكوتش ده؟ شكله حلو جدا وكمان هيليق على البنطلون بتاعك. من اول لما دخلت المحل وانا حاطط عيني عليه وقلت هجيبهولك ان شاء الله. الله، الكوتش ده شكله حلو قوي. أنا فعلا بصراحة أول لما دخلت المحل كان عاجبني جدا وكان نفسي أجيبه. متشكرة جدا يا أستاذ ياسين، أنا فرحانة جدا. ماما، أنا فرحانة جدا قوي يا ماما، مش هتصدقي. أستاذ ياسين جاب لي طقم حلو قوي وكمان جاب لي كوتش شكله يجنن. أنا مبسوطة قوي يا ماما. يا حبيبتي يا أروى، ربنا يبسطك يا بنتي كمان وكمان. مبروك يا حبيبتي، روحي بقى قيسي الطقم ووريهوني، عايزة أشوفه عليكي. حاضر يا ماما، أنا هروح أقيسه وأوريهولك. أنا متحمسة أصلا أشوف شكلي هيكون عامل إزاي. ايه رأيك بقى يا ماما؟ شكله حلو قوي. انا مبسوطة جدا يا ماما. انا نفسي يا ماما المدرسة تكون دلوقتي، انا مش قادرة استنى للصبح. انا هنام واحضن الطقم ده وانا نايمة. ايه يا فيروز، اتأخرتي النهاردة على المدرسة ليه؟ انا سهرت امبارح بالليل عشان كنت بذاكر وصحيت كمان متأخر، بس الحمد لله انا فاتني الطابور بس ولحقت الحصة الاولى. ازيك يا فيروز؟ انا بصراحة في مطعم جديد اتفتح، فبصراحة قلت ايه رأيك لو تيجي نتغدى مع بعض بكرة؟ المطعم ده مشهور جدا وانا هعزمك على حسابي. انا اسفة جدا يا زياد، بس انا مش هقدر اخرج. ما ينفعش طبعا ان انا اخرج مع ولد. فكري يا فيروز ومن هنا لبكرة تبقي ترد عليا، هتلاقي رقمي في جروب المدرسة. ده المطعم يا فيروز حلو جدا وكمان مشهور، وهتنبسطي كتير لو رحتي المطعم ده. انتي اتجننتي يا فيروز، ازاي ترفضي ان انتي تروحي معاه المطعم ده؟ اي بنت هنا في المدرسة بتحلم ان هي تروح معاه. فكري يا فيروز، انا بصراحة لو منك هوافق. لا يا ستي، انا خايفة بابا لو شافني هيزعقلي. على العموم يا ملك انا هفكر واشوف انا ممكن اروح معاه ولا لا. ياسمين، انا مش عايزاكي تزعلي مني عشان يعني مرضتش العب معاكي. بصي يا ياسمين، انا بابا محذرني وقال لي لازم العب مع اروى. هو أروى دي يا ياسمين بنت كويسة جدا وطيبة. أنا بصراحة مش عارفة باباكي بيعملها كده ليه. وعلى العموم يا ياسمين أنا جيت أقولك إن أنا وإنتي أصحاب عادي، وأنا كمان جيت أصالحك عشان ما تزعليش مني. أنا أصلا يا هنا أروى كنت بلعب معاها من قبل حتى ما انتوا تلعبوا معاها، بس بابا شافنا وقعد يزعقلي وقال لي إياكي تلعبي معاها تاني، مع إني بصراحة نفسي ألعب معاها. أنا مش مصدقة نفسي يا ياسمين. البارك اللي في نهاية الشارع بتاعنا عامل عروض حلوة قوي، عامل خصومات حلوة على الألعاب. ايه رأيك لو نروح أنا وانتي ونتفسح هناك؟ ده المكان هناك جميل جدا وكمان جابوا ألعاب كتير. الله، فكرة حلوة قوي يا هنا. خلاص أنا هقول للبابا واخد فلوس منه ونروح أنا وانتي بكرة. يا بنات، يا ياسمين، يا فيروز، تعالوا بسرعة يا بنات، تعالوا يا بنات بسرعة، أنا جايب لكم خبر حلو جدا هيفرحكم. خير يا بابا، ايه الخبر الحلو اللي هيفرحنا ده؟
ماما حامل يا بنات وهيجيلكم نونو جديد. عايزكم يا بنات تخلي بالكم من ماما كويس، وكمان ما تغلبوهاش وساعدوها في شغل البيت. بجد يا بابا هيجي نونو جديد؟ انا فرحانه جدا. وانا كمان فرحانه يا بابا. واخيرا هيجي اخ ولا اخت جديد، انا هشيلهم وهلعب معاهم كمان. بالمناسبه الحلوه دي بقى يا بابا، انا كنت عايزه منك شويه فلوس عشان اتفقت انا وهنا ان احنا هنخرج وهنروح مدينه الالعاب، فانا كنت عايزه منك يا بابا 200 جنيه وبس. مش وقته يا ياسمين يا حبيبتي، انت عارفة ان ماما حامل وداخلين على أدوية وعلاج وكشف وحاجات كتيرة جدا، فمش لازم تروحي يعني. وبعدين يعني أنا عايزك تفضلي مع ماما عشان تخلي بالك منها. لما ماما تولد بالسلامة يبقى خدكم وفسحكم. الله، المطعم الجامد ده، يا سلام على صور الأكل. ايه رأيك يا باشمهندس أحمد؟ أنا عازمك بكرة على افتتاح المطعم ده في مطعم جديد هيفتح، وبصراحة الأكل شكله حلو جدا. ايه رأيك لو نروح أنا وانت بكرة ونتغدى هناك؟ المطعم اسمه بازوكا وبيقدم أكل حلو قوي وعامل خصومات بكرة. خلاص يا باشمهندس أحمد، أكلتك بكرة عليا. دايما كده يا باشمهندس خالد بتفكر في الأكل. وعلى العموم يا باشمهندس خالد، خلاص انا موافق نروح انا وانت بكره. قلت لي بقى اسم المطعم ايه عشان انا نسيته؟ اسم المطعم بازوكا، ده عنده فروع كتير، ازاي مش عارفه؟ خلاص بكره بعد الشغل الساعه 5 نروح وناكل هناك. انا مش عارفه اوافق على طلب زياد ولا لا. ده مطعم بازوكا ده انا نفسي اكل منه من زمان. انا محتاره جدا. خلاص انا هعمل كده مره واحده وخلاص، انا هوافق لما اجيب بقى الرقم بتاعه من جروب المدرسه. يا ربي رقمه فين؟ اهو، هو ده رقم زياد، انا هكلمه بسرعه. الو، ايوه يا زياد. انا كنت موافقه على طلبك. خلاص بكره ان شاء الله نروح ناكل في مطعم بازوكا. طيب تمام، الساعه 5 ان شاء الله. مالك يا منى، في ايه؟ انت تعبانه ولا ايه؟ تعبانة جدا يا أحمد، والبيت متبهدل ومش عارفة أنضفه، وده مأثر على نفسيتي جدا، والبنات غصب عنهم مش بيقدروا يساعدوني عشان المدرسة بتاعتهم. مش عارفة أعمل إيه يا أحمد، البيت مش نظيف وكمان أنا مش قادرة أعمله. خلاص يا حبيبتي ما تزعليش، انا هكلم مرات محمد البواب تيجي تساعدك في البيت واديها فلوس عادي. اهم حاجه راحتك يا حبيبتي، وما تشغليش بالك، اي حاجه تطلبيها انا هنفذها لك على طول. اهم حاجه تقومي بالسلامه انت والنونو. شكرا ليك قوي يا أحمد، ربنا يخليك ليا. أنا مش عارفة من غيرك كنت عملت إيه. أنت حلت لي مشكلة كبيرة جدا. يا محمد انا كنت عايز مراتك تيجي تساعد مراتي في شغل البيت، وهديك الفلوس اللي انت عايزها، لان مراتي حامل جديد مش هتقدر تنظف البيت، فلو يعني تقدر تخلي مراتك تطلع تنظف لمراتي البيت وهديها الفلوس اللي هي عايزاها. الف مبروك يا استاذ احمد. حاضر انا هقول لها، وان شاء الله خليها النهارده تطلع وتنظف لها البيت. هيا يا ياسمين، قلت لباباكي يديكي فلوس عشان بكره نروح انا وانتي ونتفسح مع بعض ولا لا؟ انا قلت لبابا بس هو مرضاش، لان ماما لسه حامل جديد وقال لي المصاريف عندنا كتير جدا ومرضاش يديني فلوس خالص. بس ما تقلقيش يا هنا، انا هحاول اتصرف. انا ممكن اقول للبابا تاني يمكن يوافق. ايه ده؟ ايه الفلوس دي؟ 200 جنيه اكيد بتاعت ماما. خلاص انا هاخدهم، وماما اكيد مش هتفتكر هي حطاهم فين، وممكن تقول ان هي نسيتهم. خلاص فكرة حلوة، انا هاخدهم واكيد محدش هيحس بحاجة. وبعدين اخر مرة اعمل فيها كده لما اخدهم بقى. ماما اصلا ممكن تنسى ان هي معاها فلوس، هي دايما بتعمل كده لما اخدهم واتفسح بيهم. معلش يا سعاد، أنا عايزاكي تنضفي لي البيت كويس، لأني بصراحة حامل جديد ومش بقدر أنضف، وأنا هديكم الفلوس اللي انتوا عايزينها. عايزاكي تنضفي الصالون والمطبخ والحمام، وكمان تغسلي الغسيل وتنشريه. ربنا يقومك بالسلامة يا مدام منى انت والنونو، وان شاء الله هخليلك البيت على سنجة 10، هروقهولك كويس جدا، وكمان هغسلك الغسيل وهنشره. ياه، ده البيت فعلا متلخبط خالص ومتبهدل. لما احط المخدات دي مكانها والمخدة التانية احطها هنا، انا بشوفهم في التلفزيون بيحطوا المخدات كده، وكمان النتيجة دي هحطها هنا، اكيد ده مكانها. والدبدوب الصغير ده اكيد بيحطوه على الكنبة، انا دايما بشوفهم في التلفزيون بيعملوا كده برضو. والكتاب اللي على الارض ده هحطه جنب النتيجة لما احطه هنا. وكمان اكيد الدراع بتاع اللعب ده اكيد بيتحط في اوضة البنات. كده تمام، انا كده خلاص رتبت الصالون، ناقص بس اكنسه وهيكون تمام. يا ربي، كل ده تراب، ليها حق مدام منى تتضايق ان البيت مش نظيف.
كده خلاص، انا كده خلصت الصالون. ياه، والمطبخ كمان مكركب ومليان مواعين. لما اخد الاكل ده واحطه في التلاجة الاول، وبعدين انضف الاطباق دي. ده الاطباق كتيرة جدا ومحتاجة غسيل. لما اخلص بقى المواعين الاول، وبعدين اغسل الغسيل وانضف الحمام. كده تمام، نضفت المطبخ وكمان غسلت المواعين. ده المطبخ بقى بيلمع ورجع زي الاول بالظبط. وده اكيد الغسيل، بس انا مش عارفة هي الغسالة دي بتشتغل ازاي. بس انا بشوفهم في التلفزيون بيحطوا الغسيل جوه، وبعدين بيحطوا المسحوق في الدرج. احط الغسيل اللي على الارض ده، وبعدين احط الغسيل اللي في الطبق. كده تمام. المفروض احط الغسيل وبعدين المسحوق، بس الغسالة مش راضية تقفل. خلاص مش مشكلة ده دلوقتي. كده انا خلصت الغسيل. عقبال ما البرنامج يخلص اروح انضف الحمام، وبعدين انشر الغسيل. لما انضف الحمام، مكان الطينة اللي موجودة فيه ده، وكمان مين اللي داخل بالجزمة ده. لما اشيل كمان اثار الجزمة. كده خلاص انا تقريبا خلصت، والحمام كمان رجع نضيف. لما اروح بقى انشر الغسيل، وبكده اكون خلصت خالص. يا حلاوة يا ولاد، معقول الغسالة اول لما خلصت الباب اتفتح لوحده. لما اروح بقى وانشر الغسيل، ست منى قالت لي ان هي عاملة منشر مخصوص في البلكونة لما اخد الغسيل واروح انشره. تسلم ايدك يا سعاد، البيت رجع نضيف واحسن من الاول كمان. جوزي ان شاء الله هخليه يدي لعم محمد الفلوس، وهخليه كمان يديه بزيادة، لانك بصراحة تعبتي كتير. ولا تعب ولا حاجة يا مدام منى، ربنا يقومك بالسلامة يا حبيبتي، واي حاجة تأمرني بيها انا تحت امرك. نادي بس عليا وانا هطلعلك على طول. جرس الباب بيرن، اكيد اوردر الاكل وصل. انا كنت مجهزة الفلوس وحطها جنب التلفزيون. لما اروح اجيب الفلوس واديها للمندوب. ايه ده؟ الفلوس انا كنت متأكدة ان انا حطاها هنا، هي راحت فين؟ ايه ده؟ معقول سعاد تكون اخدت الفلوس وهي بتنظف؟ بس اكيد هي اللي اخدت الفلوس، ده عمرها ما حصلت قبل كده. ماشي يا سعاد، بقى معقول تيجي تسرقينا في بيتنا؟ انا هوديكي في داهية يا سعاد، وهفضحك كمان. وانا عبيطة قال كنت هغير رأيي فيهم. لما يجي احمد انا هخليه يتصرف في الموضوع ده.